السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة الملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم يخشون जी खार को वाज़ेह करें फिर से إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. لهم مغفرة وأجر كبير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم لهم مغفرة وأجر كبير. एक मरतबा खुद खामोशी से देखें इसको और रिवाइज करके फिर एक दूसरे को सुनाएं. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.